في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أنتم وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين
فسبح باسم ربك العظيم